السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، اليوم جبنا لكم حل عدم ظهور إشارة قناة MBC عراق أو إضافة قناة MBC عراق. الناس، بعض المتابعين راسلوني يقولوا اكو إشارة عندنا قوية كل القنوات، بس ال MBC عراق ما تطلع عندنا. هاي MBC عراق، انا ما اقدر اطلع العلامة، اسوي الحظر للمقطع. هاي MBC عراق قدامك، التردد مالته 11219، افقي 27 و500. هواي راسلوني قالوا ما تطلع عندنا القناة. عندنا كل القنوات تطلع، بس MBC عراق ما تطلع. ليش ما تطلع؟ اخويا، نفس الموقع مال القمر نيلسات صار، نفس الموقع صار بيه خمسة اقمار، خمسة اقمار، فما تطلع عندك. لازم شلون تعالجها؟ لو صحنك كبير، صحن 110 وفوق، صحن ابو ال 150، هذا ابو الموتور، ما تصير عندك مشكله، بسرعه يطلع. الصحنات الصغار 90 او 70 ما تطلع عندك، حتى لو كل القنوات عندك بيها اشاره full، بس MBC ما تطلع. شو يريد من عندك؟ تضيف هذا التردد 11219 مثل ما قلت لكم، وتصعد على الصحن، توقف ورا الصحن مباشرة، ورا الصحن توقف، تفر الصحن على ايدك اليسرى، على ايدك اليسرى نص سنتيم الى سنتيم، نص سنتيم الى سنتيم، راح تطلع عندك الاشارة، ويبقى القنوات الباقيات كلهن شغالات، تطلع عندك ال MBC. ال MBC الا طبق كبير تطلع عندك بدون هذا. الطبق الصغير، الصحن الصغير، لازم تسوي هاي، تخليه بالنص، تفره على ايدك اليسرى سنتيم او نص سنتيم، راح تطلع قناة ال MBC عراق اشارة full، وتبقى كل القنوات عندك شغالة. سوى هاي الطريقة واكتب لي بالتعليق نجحت عندك لو لا. هاي ابسط شيء، ابسط طريقة، لا تدوخ تجيب منصب ولا هذا. تخلي على التردد مال MBC عراق وتصعد على الصحن فوق السطح يم الصحن، وتفر على ايدك اليسرى سنتيم او نص سنتيم، راح تطلع عندك هاي القناة MBC عراق اشارتها full، وباقي القنوات كلها تطلع عندك. وشكرا.